ألذ بخاري يمكن راح تذوقه وبطريقة سهلة وسريعة ولذيذة. بصل وطماط، جزر وزبيب، هيل وقرفة وزيت زيتون، فلفل أسود، قرفة وسنون، ونخلط. وعلى القدر أضيف خلطة البخاري ونحمس. بعد ما حمسنا خلطة البخاري نضيف الدجاج ونحرك ونسكر عليه شوي. الحين نضيف الماء، نوزن الملح، نسكر عليه ونخليه يطبخ لمدة ساعة أو لين يستوي الدجاج. نرفع الدجاج بعد ما استوى وعلى القلاية الهوائية للتحمير. وبنستخدم عيش الوزير. العيش غسلناه وخرسناه لمدة ساعة، سكر عليه ربع ساعة على نار هادية. وعلى التاوة أنزل الزيت الزيتون، جزر مقطع بهذه الطريقة. ننزل الزبيب ونحرك. نرفع الحشو بعد ما استوى، ننزل الحشو على العين. اسهل والذ بخاري يمكن تذوقه. ما شاء الله تبارك الله. كيف حب ما شاء الله الدياي بعد التحمير. نضيف الحشو. ما شاء الله تبارك الله وجهز الحبيب. شوفوا كيف الدياي كيف مستوي. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا كيف حبة العيش. ما شاء الله تبارك الله. صحيح انه very very nice.